السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ السنة الرابعة متوسط. اليوم كما كنتم تشوفوا هذه صفحة من الكتاب الغلاف الكتاب سنة رابعة متوسط لمادة اللغة الفرنسية. إذن هذا نروح مباشرة نشوفوا. إذا كما تعرفوا السنة هذه راح تدرسوا نوع من النصوص اللي هما لو تكست ارغيومونتاتيف. ارغيومونتاتيف يعني نفهموا بلي سي ان تكست اللي نستعملوا فيه لي زارغيومون ارغيومونتاتيف كما نقولوا بالعربيه. النص الحجاجي او الجدلي يعني اللي تستعمل فيه الحجج والبراهين لكي تقنع. اذن pour convaincre on doit utiliser ou employer des arguments. إذن في البداية راح تشوفوا مثلا كاين trois projets. Le premier projet, à l'occasion de la journée internationale du tourisme, je travaillerai avec mes camarades à la création d'un blog qui aura pour titre Algérie, beauté, richesse historique et culturelle d'un pays à découvrir. إذن هنا شغل رايحين تخدموا un blog. C'est quoi un blog? Un blog كيفاش نقولوا c'est un site web يعني موقع sur lequel الانترنت يعني اللي يعمل يجلس على شبكة الانترنت il tient une chronique personnelle تكون شخصية يخصصها لموضوع ما. إذن في هذا البلوك واش راح تكتبوا راح تحكوا على الوطن على يعني تحفيز الناس وإقناعهم على أن يأتوا يزوروا المنطقة تاعكم أو الوطن تاعكم. إذن البروميي بروجي كما نقولوا فيه 3 سيكونس. إذن البروميي بروجي كما تشوفوا هنايا bienvenue dans ma région. إذن واش حيكون فيه؟ راح يكون فيه excursion à travers l'Algérie تيبازا. ثم la deuxième séquence gloire à nos martyrs يعني المجد à nos ancêtres المجد لأسلافنا ولا أجدادنا. راح نشوفوا فيه فاطمة نسومر لا باتاي دو سيدي إبراهيم. ثم لا troisième séquence تكون oui à la culture يعني نعم للثقافة. راح نشوف فيه نصوص اللي كما إمزاد ثين هنان. إذن هذا يعني فيما يخص المحور الأول. المحور الثاني الله أعلم راح يكون حول إذا واش حديروا فيه à l'initiative de l'Algérie l'Assemblée générale des Nations Unies adoptée le 8 décembre 2017 la résolution 72-130 proclamant le 16 mai journal international du vivre ensemble en paix يعني العيش مع بعض وفي السلم وفي الأمان. راح يكون فيه دو سيكونس. فوالا دو سيكونس. الأولى vivant en harmonie يعني فلنعيش في تجانس. راح يكون فيه نصوص مثل croissant rouge algérien au secours des réfugiés ou solidarité violence dans les stades. بلوتو هذا داخل مع لا سيكونس الزوجة للمقطع الثاني. إذا نو على فيولونس لا للعنف. النصوص اللي فيه راح تكون فيولونس دون لي ستاد العنف في الملاعب لا فيولونس على ليغار دي فام العنف ضد النساء. أما في البروجي الثالث المقطع الثالث depuis son lancement en 1974 la journée mondiale de l'environnement est célébrée dans plus de 100 pays par les Nations Unies. يعني هنا كما راهي واضح راح يحكي على المحيط. إذا واش راح يكون فيه؟ يكون دو سيكونس عفوا protégeant la nature نحمي الطبيعة. راح تكون les zones humides المناطق الرطبة وبودكاست. والسيكونس الزوجة راح تكون agissant en éco-responsable. éco يعني كل ما يخص البيئة والمحيط وريسبونسابل مسؤول يعني يكونوا مسؤولين أمام البيئة نتاعنا. إذن هذا يعني ملخص حول ما راح تقرأوه في السنة إن شاء الله. ثم هنايا سي لا تابل دي ماتيير يعني واش راح تقرأوا la famille des mots, la subordonnée relative, l'imparfait de l'indicatif, etc. مش قاش نطولوا فيها ندخلوا مباشرة. جو ديكوفر بون هذه باش شغل يعرفوكم بالمانيوال تاعكم الكتاب الجديد نتاعكم. بون فوالا نروحوا ديريكتومون مباشرة مع البروجي 1.
ان بلوك توريستيك انسيتون على ديكوفيرت دو لالجيري. اذا هذا اللي راح تخدموه في الفصل الاول. ان بلوك توريستيك يعني بلوك يكون سياحي، انسيتون يعني يحفز على اكتشاف الجزائر. اذا راح يكون فيه ثلاثه تاع النصوص اللي هي ثلاثه تاع المواضيع اللي هي bienvenue dans ma région, gloire à nos ancêtres, oui à la culture. اذا نروحوا مباشره. projet 1. Et projet 1, créer un blog touristique. À l'occasion de la journée internationale du tourisme, tes camarades et toi créez un blog intitulé l'Algérie, un pays à découvrir. يعني بمناسبة اليوم الوطني ولا العالمي للسياحة، زملائك وأنت رايحين تكونوا تخدموا un blog بعنوان Algérie, un pays à découvrir. الجزائر بلد للاكتشاف. pour inciter les touristes à visiter notre pays لكي تقنع وتحفز السياح على زيارة بلدنا. vous remettez en valeur les charmes de nos régions يعني راح تضع على الواجهة قيمة البلد تاعك، يعني مميزات البلد نتاعك، les charmes نتاعها يعني كل ما هو جميل ومميز لمنطقتنا. alors qu'est-ce que c'est? Un blog est un site web sur lequel un internaute tient une chronique personnelle ou consacrée à un sujet particulier. هنا يعني عرفك واش معناتها un blog. إذا هنايا رايحين يعطوكم بلوتو يقروا عليكم نص، نقولوا له دوكيمون سونور يعني تسمعوه صوتي. راح نحط لكم الرابط نتاعه. وفي في هذا الدوكيومون راح يحكيو على يعني واش يعني كيفاش الوزاره تاع السياحه كيفاش تهتم بهذا الجانب، وكيفاش يعني تجيب ناس مختصين في هذا الميدان. يعني يجي وفد من بريطانيا متكون من الله اعلم 6 اشخاص او اذا يورونهم يعني المناطق في البلاد نتاعنا، يعني هنا يعني مبادره يقوموا بها باش يعرفوا بالمنطقه ويحفزوا وينعشوا السياحه. اذا سيتوياسيون دو ديبار يعني الوضعيه الانطلاقيه كما نقولوا سو بيي كي نو ايميرفي et le nouveau slogan de la campagne publicitaire lancée par l'Office du tourisme local. إذن هذا هو السلوغان يعني ce pays qui nous émerveille، هذا البلد الذي يبهرنا يعني يعجبنا يبهرنا. À cette occasion tu es désigné par ton professeur pour insérer une introduction et une conclusion. يعني هذه غادي تخدموها مع الأستاذ نتاعكم تفهمكم أكثر، يعني شغل ديروا جروب مجموعة ولا non par ton professeur pour insérer une introduction يعني تخدموا مقدمة et une conclusion وكنقولوا حنايا محوصلة dans un texte argumentatif في نص كما قلنا حجاجي argumentatif يعني تستعملوا les arguments. Le texte sera mis en ligne sur le site web de ton collège. يعني راح يحطوا هذا التكست تاعك هذا النص نتاعك في الموقع الخاص بالمؤسسة نتاعكم. Nous écoutons pour comprendre et informer. Alors, avant l'écoute, je dis que signifie mot tourisme. إذن قال لك ماذا نقصد بكلمة توريزم. توريزم هي السياحة، يعني توريزم سياحة، يعني نحفزوا أو نشجعوا الناس يجوا يزوروا المنطقة نتاعنا. إذا هنا واش حيكون جو لي لي كيسيون افون ديكوتي لو دوكيومون سونور. اقرا الاسئله قبل لا نسمع هذا الملف الصوتي. alors première écoute de quel ministère parle-t-on dans ce document sonore. اذا هنايا لو دوكيومون سونور راني حطيت لكم الرابط تقدروا تدخلوا تسمعوا واش يحكوا فيه باش هكذا تقدروا يعني تجاوبوا على الاسئله. على كل حال راني حطيت اجوبه رايحين نجاوبوا عليها. إذن دو كان مينيستير على أي وزارة أو ما هي الوزارة راح نتكلموا فيها في هذا الملف الصوتي. إذن الوزارة dans ce document sonore on parle du ministère du tourisme et de l'artisanat يعني وزارة السياحة والحرف qui a organisé
qu'a organisé ce ministère ماذا نظم هذه الوزارة ماذا نظمت pour qui et dans quel but إذا ce ministère يعني هذه الوزارة نظمت رحلة تاع استكشافية لستة أشخاص 6 سياح إنجليز من إنجلترا بهدف التعريف والاكتشاف الجزائر. إذا نقولوا ce ministère a organisé un voyage de découverte pour 6 touristes anglais opérateurs anglais dans le but de découvrir l'Algérie. هذا فيما يخص السؤال الثاني. أما فيما يخص السؤال الثاني la première étape de la visite est-elle consacrée à ورقلة ألجي ولا عنابة؟ إذا المرحلة الأولى تاع هذه الزيارة هل خصصت لمنطقة ورقلة أو الجزائر العاصمة أو عنابة؟ إذا دوك من بعد كي تسمعوا الآخر الشريط راح تعرفوا باللي لا بروميير إيتاب دو لا فيزيت إي كونساكري أ ألجي. إذا خصصت لمنطقة أو العاصمة مونيومون دي مارتير يعني مقام الشهيد. السؤال الرابع quel est le programme du deuxième jour de la visite يعني ما هو البرنامج نتاع اليوم الثاني لهذه الزيارة. إذا le programme du deuxième jour de la visite est consacré à Tipaza يعني خصص لمنطقة تيبازا الأثرية. Par quoi Nigel Bishop a-t-il été subjugué؟ هذا نيجل بيشوب حين تشوفوه هو واحد من هذوك الستة السياح. بماذا قال لك il a été subjugué؟ إذن نيجل بيشوب a été subjugué par le mont شنوا يعني بهرة يعني نخلع في حاجة اللي شدت انتباهه هي داك السلسلة الجبلية تاع شنوا ولا مير ميديتيراني والبحر الأبيض المتوسط. هذا فيما يخص لا بروميير إيكوت. ونشوفوا دوزيام إيكوت. Comment se nomme le quartier d'Alger classé au patrimoine mondial de l'UNESCO؟ كيفاش يتسمى الحي اللي في الجزائر العاصمة الذي صنف في التراث العالمي تاع اليونسكو؟ إذن اسمه لا كاسبا. Choisis les bonnes réponses ce quartier évoque يعني اختار الأجوبة الصحيحة. هذا الحي يذكر ولا يعني يذكرنا بلا ريفولوسيون ألجيريان الثورة الجزائرية لا كونكيت إسبانيول الاستعمار الإسباني ليبوك أوتومان العهد العثماني دي بوركوا. إذا كلكم قريتوا التاريخ وتعرفوا بلي القصبة بنوها العثمانيين. إذا نقولوا تو سامبلومون لو كارتي إيفوكي هنايا il évoque l'époque ottomane. سيت أوتنتيك هو عبارة عن موقع حقيقي et important pour les Algériens يعني مهم جدا بالنسبة للجزائريين car il est le symbole de la révolution algérienne. إذن هو يذكر في هذا الشريط الصوتي تسمعوه يذكر منطقة العهد العثماني وأنه مهم جدا بالنسبة للجزائريين لأنه سيمبول يعني رمز للثورة symbole de la révolution algérienne يعني رمز للثورة الجزائرية. Troisièmement, selon le témoignage d'une des membres du groupe, quels sont les avantages de la destination d'Alger؟ ما هي يعني على حسب الشهادة تاع وحدة من هذوك المجموعة ما هي المزايا نتاع الوجهة تاع الجزائر زعما مزايا زعما فاش نفعتهم لما توجهوا لاستكشاف الجزائر. Et selon le témoignage d'une des membres du groupe, les avantages de la destination Algérie sont multiples. يعني المزايا متعددة multiples. L'histoire, تاريخ, le désert, Sahara, la plage, بحر, la durée du vol à partir d'Angleterre يعني الزمن اللي استغرقوه هادو كامل ذكرتهم في الشريط هاد الشاهدة. Alors, dernière écoute, non. قبلها قال لك que penses-tu de ce témoignage ماذا كيفاش يعني تشوف هذا الشهادة أو كيفاش تشوف انت هذه الشهادة. نقولوا على حسب الشريط الصوتي توجور ce témoignage est intéressant. هذه الشهادة مهمة جدا dans la mesure où il met en valeur les richesses de notre pays. يعني هذه الشهادة راهي بينت القيمة نتاع الثروات وتاع القيمة تاع les richesses نتاع البلد تاعنا. Dernière écoute, يعني troisième écoute قال لك هنا j'écoute une dernière fois et je complète le paragraphe avec des cris. avec يعني نعمر هذه الفقرة ورانا نشوفوا الفراغات عطاونا كلمات décrit يصفوا tourisme السياحة argument كما قلنا الحجج région المناطق séjour يعني المدة
انجليز انجليزيه راكونتي يعني محكيه راكونتي فيل المدن لو مينيستير دو اذا شنقولوا لو مينيستير كيفاش نعمرها اذا نشوفوا كاين ديكري دو توريزم يعني تاع السياحه اورغانيزي يعني نظم هذا ان سيجور يعني مده زمنيه ان سيجور توريستيك dans plusieurs plusieurs villes في عدة مدن et régions d'Algérie مدن ومناطق في الجزائر à des tours يعني des tours opérateurs d'origine anglaise tour opérateur يعني المجموعة اللي جات تستكشف d'origine يعني من أصل إنجليزي plusieurs visiteurs ont إذن يعني عدة هادو زوار en les lieux en quoi en نشوفوا او ان تيست سي لو فيرب افوار معناتها سي لو فيرب هنا راه كونجوغي باسي كومبوزي اذا ديكري اون ديكري وصفوا لي ليو مناطق qu'ils ont découvert et ont raconté leur séjour يعني وصفوه ثم حكاو على هاد المدة اللي قضاوها certains ont présenté des quoi des arguments en faveur du développement du tourisme en Algérie. هذا فيما يخص la troisième écoute. وأخيرا j'exprime mon point de vue. Penses-tu que l'initiative du ministère du Tourisme favorisera la venue de touristes étrangers en Algérie? هل تظن أن هذا الانيشياتيف يعني هذه المبادرة تاع وزارة السياحة راح تخدم لصالح يعني السياحة في بلادنا وتجلب السواح دي بوركوا في الجزائر يعني وقل لماذا اذا واش نقولوا نعبروا نعم هاد المبادره مليحه كي جابتهم وهما رايحين يحكوا رايحين يحطوا في البلوك تاعهم ورايحين ينشروا واش شافوا ويوصفوا دونك رايحين يحفزوا الناس اخرين لكي ياتوا ويزوروا البلاد تاعنا وبالتالي هنا نعرفوا باللي السياحه هي قطاع هام وحساس للاقتصاد الوطني وراح يساهم في يعني في الترويج للسياحة وفي رفع الاقتصاد وإنعاشه. إذا نقول je pense que c'est une très bonne initiative de la part du ministère du Tourisme car le tourisme est un secteur très important نقولوا. Il s'agit يعني sur le plan économique il s'agit d'une activité fructueuse يعني هي نشاط مثمر aussi bien pour les Algériens pour passer leurs vacances مثمر بالنسبة للجزائريين باش يفوتوا يعني العطل تاعهم aussi bien pour les Algériens que pour les étrangers حتى للأجانب qui viennent y faire leur séjour. قولوا مثلا l'Algérie est le pays لماذا نعطوا هذا l'Algérie est le pays le plus grand du continent هو أكبر بلد في القارة الإفريقية continent africain et le 10e pays le plus grand au monde وفي هذه معلومات يعني في هذا في الشريط الصوتي والبلد العاشر من حيث المساحة في العالم يعني من حيث المساحة الكبيرة وثاني l'une des principales attractions يعني الأكثر الحاجة اللي تجلب فيه أكثر التنوع قلنا التضاريس والمناطق الطبيعية مثلا مثل لو ديزير الصحراء لو بلو غران ديزير أو موند أكبر صحراء في العالم ولي ريفونو لي أو توريزم نقولوا يعني المردود المرتبط بالسياحة dépasse les 10% du produit intérieur brut يعني تفوق 10% من المداخيل يعني الاقتصاد تاعنا. l'Algérie est la 4e destination touristique en Afrique. حسب الإحصائيات الجزائر هي رابع منطقة يزورها في إفريقيا وهذا في سنة 2013 en 2013 avec 2,7 millions de touristes ب2.7 مليون سائح أجنبي et occupe la 111e position sur la scène du tourisme. إذن هذه معلومات انتقيتها من هنا ومن هناك باش شغل تعطي الحجج وباش تقنع الناس وتبين لهم الأهمية تاع بلادنا وعلاش لازم يزوروها
إذا وبهذا تنتهي الحصة، ما نطولش أكثر. إن شاء الله تكون أفادتكم. هذا فيما يخص الصفحة كما تشوفوا رقم 10. إذا والسلام عليكم، نلتقي مجددا إن شاء الله في الحصة المقبلة. السلام.